السلام عليكم، مرحبا طلاب. الأقسام التي يحق لخريجي الدراسات المهنية التقديم عليها في الدراسة المسائية. طبعا هنا ذاكرين الاختصاصات ونسبة القبول. الفرع الصناعي كليات الهندسة وتقنية الهندسة نسبة القبول 10%. الفرع التجاري قسم محاسبة يقبلون قسم التمويل والمصارف، إضافة إلى الأقسام المناظرة. فرع إداري قسم التسويق والإدارة الأعمال، إضافة إلى الأقسام المناظرة. فرع التجاري يقبلون قسم التمويل والمصارف إلى أقسام المناظرة. فرع الزراعة كلية الزراعة، طبعا نسبة القبول 10% ما عدا الفرع التجاري 20%. فرع الزراعي كلية الأقسام الفنون الجميلة، أقسام التربية الأسرية والفنية، رياض الأطفال، كلية الفنون التطبيقية، نسبة القبول 10%. فرع الحاسب وتقنية المعلومات كلية الهندسة وتقنية الهندسة اختصاص المناظر 10%. الفرع الإسلامي كلية العلوم الإسلامية 10%. إعدادية التمريض 10%. معاهد السياحة قسم السياحة والفندقة كلية إدارة واقتصاد كلية السياحة والفندقة. بالإمكان قبول الموهوبين وأبطال من خريجي الإعداديات المهنية في كليات الفنون الجميلة والتربية الفنية وكلية التربية البدنية وعلوم الرياضة وقسم التربية الفنية والتربية البدنية وعلوم الرياضة في كليات التربية والتربية الأساسية على أن لا تزيد عن 10% من خطة القبول. ما معنى نسبة 10%؟ 10% يعني طالب من يروح يقدم مسائي حكومي في العراق الجامعات الحكومية، خطة القبول 10% للمهني، وبقية المقاعد يقسموها للعلمي والأدبي ورجل السنوات السابقة.